سلام سلام حوات كلكم عبزلهم والسلام انتعنا نتمنخو كبرات حواتي كم كل جزي سلامكم بالزحي بلالي مسخم زلخو حفتهم سلامي مبارتنا يلوم مع انت الفيديو نادما كم تلمد كمسي أما تو نوريا زلنا طعنتي استفادالي تحستو زلو واروس بحنساب كينا خنسرحينا كمزي تريو زلهم دما تريو زلهم كبرات حواتي أبزي أعدالي زلهم مالتي كم تريو زلهم أبزي كمامات أبجزانا بزلنا قمم جرنا نتكلم غيرنا أنا أعدالي زلهم كابون كم دما هورد صعدا شغلت طحن كم تريو زلهم أبزي دما بابريكا طحن مالتي كم دما أبزيكا باسليكم مالتي كم تريو زلهم أبزي دما كوراريما كم خاهر كم تزبركهم مالتي سلازي أبزيا استفلالي قناة الدالي اللهو أبكزانا بزلنا دما خندارو نخيدنا أبزيا خلط حبا قيح شجرتي جري لابيلي الدالي اللهو مالتي كبرات حواتي أبزيا دما حمزة رياض اللهو أبزيا أنا شو من تحبا نقاعي حي الدالي زلهو بزي دما برسميلو صعدا شجرتي أبزيا خا حمشتي 100 جرام روز مالتي جاني ناتي عقمي زولكو بزخا هيل كومدما كنفر مالتيو أبز دما كمزي قوصدي كلام طس عينت مالتي كمزي خبز تفلاليه نفاسات كاي كالا خلل كمالتي كومدما فريش كوميدر كلته يتدقيم زلخ مالتي كبرات حواتي سلازي كمز تريو زلخن أبزي عدالي يالوخو كومدما زيتي غير مالتي حجتن زيتي قرب كراسنا اللي مالتي مسرا سنة اللي دوما شجرتي تي اللي مالتي كبرات حواتي نزل شجرتي هجي تصبو غير قيح حساب زبللي كقولوا مالتي كمز كبرا بيلنا تصبو غيرنا سكاب زغاي حلنا سلازي كم تزبركم استفالاليه تحستي زلوه سلازي كم تزبركم استفالاليه تحستلوه أزيخا طعم مالتي طعمتيا سلتخا مالتي كم ستريو زلخن حجي تريو زلخن كبرات حواتي إزيا حبراويتيا نخلاتنا مالتي نديكنا نعانا نخل مالتي كنسرحا نخيلنا حجي قربتي كيحيلولو كوصي مالتي تشغرتي نابس خوصي مالتي كم ستريو زلخن أوصي قميتي لخو حجي زي انقاوحخا نت فيديو قرب حتر كبدا الليلة أبسيلي سلز قرفكو قراري في دالي تصنيحي قرب بابريكا بربري تتقيمي كم دما هرودي تتقيمه مالتي قرب ملك أخبالي كمو غنسرع خنو هيل كم دماتي كنفر صعدا شجرتي يتقممات كحجة كله بحسابتي اللي مالتي كبرات حواتي كم دماتي كوميدارة مالتي زي فرش كوميدارة مالتي سلازي تصبو غيروزي حاو خهارميو كنتي زرع خنو كله تدالس للصنحة مالتي مليسة إتن شجرتي أقدي مزقال خوان صوت أخوان مالتي فرقان تهينا له مالتي عد فرقان بزيا فرقان كابزيا تريفينا له مالتي كمزي نملك أخوانا نبلع لك بركبلي مالتي مس بسلام سود مالتي كبرات حواتي سلازي كمزة ترياز اللخن أزياك ألا سلتي مالتي كمزة رياز لنا بس لنا قلنا له أبزي أدما ما يفلح له مالتي حجي أبزي أخذ ترياز لهن حجي قرب جوكير له مالتي كم أدما زيت مالتي زيتي يكبر له كم ترياز لهن كل تمان كاسل تمان كاسخون زيت خن كبرنا خيدينا جو دما قرب تيكير لهم تزور أخون أو مالتي سلزي أبزي كنفركم دما هيل زي كممنا شهي تتقيمة زلخو وتزرع أخوخن قصد دما مسؤولية له مالتي سلازي الزيتي كم زي كاب نفاس عينتك على خللنا قاله بلا تتعيز بهالتريها لها أزيخا طعم كايخون لنا مالتي سلازي إزي حجي أو أخلخت بسليا ساندا بسلت كلخا إزي تصفحنا مالتي إزي تصفحنا هم تريها زلخا ندا تقولوات لنا أزي غلال بيكا جيزي زيتي ديت ود مالتي أبزي حجي كلتا 100 جرام ربع تتقيمة زلخو ربعو نقبر نخيلينا تدلينا ها نقرف نخيلينا جن أزي خاطر عمي خوانا لنا مالتي ربع حجي مزتري أزرحنا تتقيمة علخو مالتي كبرات حواتي مزتري أزلخن كوم دما روزنا مالتي روزنا حجي سئلي بس سلزلت رايكن رئيزلنا هذا تخيط حازلنا مالتي
ስለዚህ እቲን እንቋቑሖ ኣብታ ዝረኣኽና እዚኣ ገብረ ሕጂ ቀመም ቁርብተይ ካብንየ ተጠቒመ ዘለኹ ማለት እዩ ከምኡ ድማ ፐርሰሚሎ ቁሩብ ጨው ተጠቒመ ኣለኹ ማለት እዩ ቁሩብ ህርድያ ገይረሉ ዘለኹ ዋላ ክንገድፎ እውን ንኽእል ኢና ግድን ኣይኮነን ማለት እዩ ክቡራት ኣሕዋተይ ከምዛ ትሪኣ ዘለኹን ሕጂ እዚኣ ሕጂ ብስልተ ኢልና ከምዚ ጌርና ክንጥዕሞ ንኽእል ኢና በሲላት እሊኣ እንዳበሰለት እሊኣ ማለት እዩ ስለዚ ከምዛ ትሪኣ ዘለኹንካ ኩሉ ነገር ከዚኻ ኣዳልየ ኣለኹ ማለት እዩ ሬዲ ኮይና እዚኣ ከዓ በሲላ ማለት እዩ ከምዛ ትሪኣ ዘለኹን ሕጂ ከምዚኣ ግበር ኣቢልና ማለት እዩ ጽፍፍ ኣቢልና ጽቡቕ ጌርና ከምዚ ዓይነት እንድሕር ኣለና ኮይኑ እዚ ዓይነት ጌርና ጽፍፍ ክነብሎ ኢና ተዘይኮይኑ ከዓ ብከምዚ ጌርና ከዓ ጽፍፍ ኣቢልና ክንእትዎ ንኽእል ኢና ማለት እዩ ክቡራት ኣሕዋተይ ከምዛ ትሪኣ ዘለኹን ከዓ እዛ ትሪኣ እዚ ሕጂ ብህርድ በርበረ ከምኡ ዘይቲ እገረሉ ኮፍታይ መልክዕ ኮነለ ብላዕሊ ለይ እቲ ሽጉርቲ ከዓ ምስራኹን ትዝትርፍዎ ሽጉርቲ ከምኡ ድማ ፐርሰሚሎ ማለት እዩ ከምዛ ትሪኣ ዘለኹን ሕጂ ንሓሙሽተ ደቂቕ ከዓ እዚ ሮዝማሪን የእትየሉ ሕጂ ንሓሙሽተ ደቂቕ ከዲነ ኣጽኒሕያ ማለት እዩ ድሕሪ ሓሙሽተ ደቂቕ ከምዚ ትሪኣ ዘለኹን ጽቡቕ በሲላ ተዋሃሂደ ኣሰላ ከምዛ ትሪኣ ዘለኹን ኣዝያ ጽቡቕቲ ከዓ ኮይና ትለይ ኣላ ማለት እዩ ከምዚ ትሪኦ ዘለኹን ሩዝና ነዚኣ ትመስል ኮይና ትለይ ከምዚ ትሪኦ ኣዝዩ ደስ ዝብል ዋላ ተመልክዑ መቐረቱ ከዓ ነገረክን ኣይክእል እየ ብጣዕሚ ክጥዕም መዓት እዩ ክትፍትና ከዓ ተስፋ ይገብር ማለት እዩ ነዚኣ መሲላ ሃለያ ኣላ ኣብ ወዲቱ ከዓ ክንመገባ ኢና ማለት እዩ ክቡራት ኣሕዋተይ ከምዚ ትሪኦ ዘለኹን ብከምዚ ዓይነት መንገዲ ጌርና ከዓ ምስ ደስ ዝበለና ኮፍ ኢልና ዝተፈላለየ ሻሂ ድዩ ዝኾነ ስተ ቀራሪብና ከዓ እንታይ ጌርና ምሳሕና ድራርና ክንገብራ ንኽእል ኢና ማለት እዩ ክቡራት ኣሕዋተይ ኣዝያ ጥዕምቲ እያ ብፍላይ ክትጥዕማ ማለት እዩ ክትበልዓ ከለኻ ማለት እዩ ስለዚ ክቡራት ኣሕዋተይ ክትፈትዋ ሓጋዝ ክትከውን ከዓ ተስፋ ይገብር ንኹልኹም ማለት እዩ ከምቲ ኩሉ ግዜ ዝብሎ ክቡራት ኣሕዋተይ ሳብስክራይብ ላይክ ሸር ኮመንት እንዳገበርኩም ምትብባዕኹም ኣይፈለየኒ ተም ሓደስቲ ከዓ ቤተሰብ ናይ ቻናለይ ክትኮኑ ብክብሪ ይዕድም ክሳብ ካልኣይ ቪድዮ ንራኸብ ሰሰናዩ ብሩኽ ቅነ